السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نشوفوا ديماراج تاع إليميناسيون دو جروب ريزيستونس ستاتوريك ان سول سونس. دونك البيت ديال هذا الديماراج هو نقص من هذاك الكورون ديماراج، مي ماشي كما شفنا في الفيديوهات الاولين باطوال تريون وديماراج اطوال تريون، مي هذه المره ب إليميناسيون دو جروب ريزيستونس ستاتوريك. دونك تنزيد واحد الجروب ديال ريزيستونس مع ستاتور ديال الموتور، دونك تيكونوا اونسيري مع دوك لي بوبين ديال الموتور باش ينقصوا لنا من الكورون ديماراج. دونك مثلا حنا عندنا هذا هو الموتور تيتكون من 3 بوبين، هذوك لي 3 بوبين سوا يكونوا مكوبلين سوا اون ايطوال ولا تريونغل، ما كاينش مشكل. دونك حنا تنزيدوا معاهم واحد لي ريزيستونس بحال هكا. دونك هذه تتسمى جروب دو 3 ريزيستونس. نقدروا نزيدوا جروب واحد ولا دو جروب ولا اللي بغيتي نتايا. مثلا في الكا ديال الجروب واحد راه هكا، الا بغينا نديروا دو جروب راه تنزيدوا دوزيام ولا 3 جروب، ما كاينش مشكل، وعاد باش نعطيو داكشي لي فاز ديالنا. دونك فاش نعطي هاد الضوء للموتور، دونك تيدوز اترافير بروميير جروب ودوزيام جروب، وعاد باش لي 3 بوبين ديال الموتور. دونك داك الكورون ديماراج تيتنقص وبطبيعه الحال الطونسيون تيتنقص، فاهمين؟ دونك ابخي ان سيغتان طون تنحيد هاد البروميير جروب مثلا، تنشانتيه. دونك تندير واحد الليزون بين بحال هكا بين لي دو بون ديال ريزيستونس. دونك بحال تنإليميني ديك ريزيستونس. الضوء اوليو باش يدوز من هاد الريزيستونس اللي كبيره تيدوز من الخيط، تيختار ديما الطريق السهله. دونك تيدوز ليا من الخيط وتيولي عندي ها جروب ديال ريزيستونس اللي مبرونشي مع الموتور. بطبيعه الحال الدوزيام طون الا بغيت مثلا حتى هي نفس القضيه، تنشانتي هذا وبالتالي تولي الموتور تيدور ليا ديريكت، يعني ما كاينش حتى شي جروب ديال ريزيستونس اللي مكوبلي معاه. دونك هذا هو ديماراج ستاتوريك. الا درت جروب واحد ديال لي ريزيستونس يتسمى دو طون، حيت البروميير طون غادي يدور ليا افيك هاد لي ريزيستونس، والدوزيام طون غادي يديمار ليا سون لي ريزيستونس، وتيتسمى ديماراج par élimination de groupe résistance statorique 2 temps. Et le premier temps avec ou le deuxième temps sans. Il a 3 temps, ça veut dire qu'il y a 2 groupes de résistance. Groupe, le premier temps avec les 2 groupes, deuxième temps sans un groupe, et il y a un groupe واحد, ou troisième temps, la dernière temps, sans les 2 groupes ديال les résistants. يعني ما كاين حتى شي جروب ديال هاد لي ريزيستون كونيكتي مع الموتور خدام ديريكت. مزيان. دونك هذا هو ان شاء الله اللي غادي نحاولوا نشوفوه في هذا الفيديو. دونك شما دو بويسونس سهله، غادي نتبازا ديما على ديماراج ديريكت. دونك تنحطوا لي 3 فاز ديالنا L1 L2 L3، من بعد منهم تمشيو ليليمون دو بروتيكسيون كونتر لي كورت سيركوي اللي غادي ناخذوه سيكسيونال بورت فيزيبل Q1 غادي نسميوه. اوتوماتيكمون من بعد منه تيجينا ليليمون دو كوموند ديالنا اللي هو الكونتاكتور KM1. دونك هذا من جهه. من بعد منه بغيتي تحط تيرميك ماشي مشكل، بغيتي تسبق هي الاولى وتوخرها ما كاينش مشكل، ما كاين حتى شي مانع. دونك حنا مثلا غادي نسبقوها هي الاولى. F1 اي فينالمون اش غادي نمشيو، غادي قبل ما ندخلوا للموتور غادي نرسموا واحد 3 ريزيستونس. كل ريزيستونس غتكون مع فاز. هذا جروب ريزيستونس الاولاني حنا درناها واحد باش نخدموا 2 طون. دونك غادي نهبطوا وغادي نمشيو فينالمون للموتور. موتور M1 تريفازي. دونك لي بون ديال الموتور هي U1 V1 W1. دونك هنا راه ديماراج ديريكت ابار هاد لي جروب ريزيستونس، راه ديماراج ديريكت عادي ما فيه حتى شي مشكل. دونك الحاجه اللي تكون زايده في هاد الشيما ديال ديماراج ديريكت قلنا هي هاد لي جروب ديال ريزيستونس. اون فوا غادي نسد هاد سيكسيونال بورت فيزيبل مانييرمون، غادي نمشي نكوموندي لا بوبين ديالي ديال KM1 باش تسد لي هاد لي 3 كونتاكت دو بويسونس، يهبط لي الضو وغادي يدوز لي اترافير لي ريزيستونس وغادي يخدم لي الموتور اون اش démarrage direct ولكن avec
groupe de résistance pour diminuer le courant de démarrage. Donc هادو غادي يكونوا كونيكتين مع الموتور. دونك هذا هو البروميير طون. بطبيعه الحال داك الكورون ديماراج ما غاديش يبقى ليه واحد لو طون كبير. دونك ابخي واحد 3 حتى 5 سكوند خاصني نحيد هذوك لي ريزيستونس على حسب الكاركتيرستيك ديال الموتور وشحال لو طون ديماراج ديالو. دونك غادي ندير انا واحد الكونتاكتور ما يمكنش نحيدو مانيوالمون. دونك غندير واحد الكونتاكتور اللي غادي يشانتيهم اوليو باش يولي الضو ديزليه منهم يولي دايز من هذا الدوزيام كونتاكتور اللي غادي نحطو هنا نسميه كا ام 2 وغادي يبدا يشانتي ليا هاد الجروب ديال ريزيستونس. دونك هاد الرجيله مع هادي دونك كل وحده مع اللي مخالفه نفس الفاز تيدخل في الكونتاك مزيان. دونك هاد الفاز الثاني غادي يدخل ليا هنا وغادي يخرج ليا وغادي يمشي ليا نفس البلاصه نفس الطريق ما تيبدلش ما تنبدلوش لي فاز. دونك فوالا هذا هو الكونتاكتور الثاني. دونك البيت ديالي انا هو البروميير طون تيديمار ليا هذا بوحدو والدوزيام طون تيخدم ليا هذا معاه. دونك هذا هو ديماراج ديالي اللي غادي نخدموه حنا ديماراج ساتوريك دو طون. الشمه دو كوموند ديالو سهله غادي نجيو هنا نرسمها في نفس لابارتي. دونك عندي الفاز ديالي اوتوماتيكمون من بعد منو تندوز F1 95 96 من بعد منها كاين عندي البوطون داري S0 1 2 بعد منها كاين واحد ديفيرجونس اللي تنديرو فيها البوطون بوسوار مارش 3 4 روبيراج ديالها مع الكونتاكتور ديال هاد الكونتاكت دو لين الكونتاكتور دو لين كام 1 13 14 اللي غادي يبقى مانتوني ليا الباساج دو كورون فيغ لا بوبين ديالي. لا بوبين تكون هنايا. دونك هنايا تناخذو هنا من التحت ولا من هنا من الفوق كيما بغيتي ما كاينش مشكل. تندير واحد الكونتاك ديال طومبوريزي اوفير حيت هذا ما غادي يخدم حتى تدوز ليه ديك 3 سكوند. دونك بحال داك الشكل ديال الاطوال تريونغل اللي كنا دايرين في التريونغل كونتاك الاوفير ما تيخدم ليه التريونغل حتى من بعد 3 سكوند. دونك نفس الشيء هنا تنديرو كونتاك اوفير ديال طومبوريزي تي اون اللي غادي يخدم ليا ابخي ديك 3 سكوند تيكون روبيراج ديالو 67 68. دونك ابخي ديك 3 سكوند تيتسد ليا هاد الكونتاك وتيخدم ليا الدوزيام بوبين اللي تتكوموندي ليا هاد الكونتاكتور الثاني. هنا غادي نديرو بروميير بوبين. دونك هنا غادي يكون الكا ام 1 هذا الكا ام 2 هادي ا 2 ا 2 ا 2 ا 1 ا 2 ا 1. فوالا دابا بقى لي مشكل هو في هذا الكونتاكت ديال طومبوريزي اش غادي نسميه واش نسميه كا ام 1 ولا كا ام 2 بيسكو عندي دو كونتاكتور. دونك لوجيكمون هذا ما غاديش يخدم تو كان غادي يخدم هذا وهذا غادي يخدم هو الاول يحسب وغادي تدوز واحد 3 سكوند باش يخدم هذا. دونك هذا اللي غادي يخدم هو الاول هو اللي يقدر يتحكم ليه في هذا حيت هذا ما يمكنش يتحكم هو طافي. دونك هذا غادي نديرو غادي نسميوه كا ام 1 مزيان. ودايوغ ما يمكنش يكون هذا سميتو كا ام 2 علاش حيت الا كان سميتو كا ام 2 ما عمره ما غادي تسد حتى البوبينات تخدم وهو ديما قاطع على الضو. دونك ما عمره ما يكون سميتو كا ام 2 دونك غادي يكون سميتو اوتوماتيكمون كا ام 1 بلا حتى شي حاجه. دونك هذا هو الشيما دو كوموند ديالي. دونك غادي يخدم ليا هاد لابارتي ديال بويسونس ملي غادي نوريك على البوطون مارش اكسيتا البروميير بوبين تتسد هاد الكونتاكت اللي غادي يدير لي المانتيان جات تسد لي 3 كونتاكت دو بويسونس غيهبط ليا الضو اترافير هاد لي ريزيستونس وغادي يخدم لي الموتور اون ديمينيون الكورون ديماراج. دونك غادي تنقص بطبيعه الحال على حساب لا ريزيستونس اللي داير انا هنايا. من بعد واحد 3 سكوند ولا شوف انا شحال دات في لو طون ديال الديماراج ديالي. دونك تيتسد ليا هاد الكونتاكت طومبوريزي اون فوا تيتسد تيدوز ليا الضو الدوزيام بوبين كا ام 2 تتاكسيتا تتسد ليا لي كونتاكت ديالها. دونك تيولي الضو دايز ليا من هنا وتيدوز ليا من هذا بحال هادو ما كاينينش بحال الطريق مقطوعه هنايا دونك ما تعتبرهمش. دونك تيولي دايز ليا من هنا وتيدوز تيمشي. دونك لي دو كونتاكت تيبقاو خدامين حتى الاخر حتى تنوريك على الاس 0 ولا تيوقع عندي شي ديفو تيرميك وتيقطع ليا. دونك وحده من جوج. دونك هنا تيحط النوتر. دونك هذا هو démarrage par élimination du groupe résistance statorique 2 طون. بغيت ندير 3 طون غادي نزيد جروب اخر ديال لي ريزيستونس وغادي نشوفوا الشمال ديالو ان شاء الله في الفيديو اللي جاي.